صباح النور، ان شاء الله نهاركم زين. لمحلة مش وقت بتاع الصباح، معناتها تو 11. اللي بعد ما كملت القضية معناتها بتاع الدار وكل، حبيت نصور لكم séquence صغيرة خاطر بديت معاكم نهاري طول. حبيت نصور لكم حاجة ونحط لكم في اول الفيديو. حصيلوا نبدا بسم الله، ندعو لبركه الله، نتبسط على النبي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، اللهم امين. ان شاء الله يا ربي نهاركم من اسعد الايامات. حصيلوا اليوم هكا تشوفوا نهار بارد وريح. اليوم نهار جمعة، إن شاء الله جمعة مباركة وجمعة طيبة عليكم وعلى الأمة الإسلامية الكل يا ربي. إن شاء الله تكونوا في ألف خير ونعمة الناس الكل. مسحبة، فما شوية سحاب ونسمة باردة باردة باردة. حصيلوا اليوم ونسهل ربي. أنا باش نصور لكم اش قاعدين نعملوا. حصيروا وبعد نكمل لكم هيك الفيديو بتاع اليوم، خاطر الفيديو بتاع اليوم فيه هيك شوي من العرس وشوي من الدار. عرفتوا باش جملت فيديو باش نجمت نهبط لكم. حصير تو نكمل الفيديو ان شاء الله يا ربي نصور لكم اليوم نهار الجمعة. اليوم نهار الجمعة والدنيا باردة كما تشوفوا. باش عملت تشوفوا في الفيديو، معناتها باش تشوفوا في الفيديو عملت روتين خفيف في الدار، و كما تعرفوا يعني روتين بتاع كل يوم. والحق الجمعة اليوم على أساس عندي شوية بشكة باش نغسل باش نخرج الفراشات ننشرهم وكل شيء، أما الغالب الدنيا ريح. وكما قلت لكم تو نوريكم اش قاعدين نعملوا تو بالضبط. أكثر فرحانة بها على الآخر الحاجة ذي. أيو أيو أيو، كان سمعتوا الحس بتاع الريح في التليفون باش نوريكم قاعدين نركب في السخان. فوضى، شوف الفوضى. جبنا matériel. اول حاجة فرغنا الماء خاطر كان فيه الماء، فرغنا الماء باش يبدا خفيف معناتها في النحان، ونركبوا الجديد. شوفوا شوفوا ما عادش فيه راه تكسر حالته حليلة. هذا ما اللي كانوا يسخنوا فيه، هذيك اللي تعمل calcaire والواحد تسخن. هذاكم التيبات هذاكم معناتها اللي يسخنوا الماء، و هذيك تطلع فيهم السخانة، فهمتوا، مربوطين بالضوء يسخنوا الماء. حصيلوا بدينا أول حاجة حلناه باش نفرغوا من الماء خاطر فيه شوية ماء، ومن بعد نركبوا الآخر ونربطوه بالضوء. اتجاه هو كان يخدم معناتها كل ما قصناه وفيه الماء ساخن، كان الحق فيه شوي ماء ساخن، اما نستعمل فيه معناتها استعمال بتاع نستعمل ونقص، فهمتوا. حصير ان شاء الله جديد يكون هكا، يكون معناتها ابرك من هذا على الاقل. اكيد الحاجة كي تبدا جديدة تكون خير. حصيلوا اليوم وسهل ربي باش نركبوه، وان شاء الله سهل ربي نكملوها. رجلي تو زاد خرج روح وفرغ من الماء وكل شيء على اساس باش يعاود يركب جديد. عابدوا نادوه للخدمة، ان شاء الله سهل ربي ونكملوه. بسم الله. باش نوريكم اش عملنا بابا. ركب له هاكم قلبتوه ولدي، قلبتوه، ركبتوا له ضمه ركبتوهم ولا اش عملتوا له؟ ركبتوا له ضمه. مال حاضر توكم باش نركبوه هكا. هو ركبنا هذه اش بتتنحي، هذه متاع الغاز، هذه اللي يحب يخدمه بالغاز تقريبا. يركب لهني متاع الغاز تقريبا، متاع الغاز يظهر لي كان مش غالطة، تقريبا متاع الغاز. اللي يحب يخدمه بالغاز معناتها، ولا ما يخدمش، ولا تهوي هذه تقريبا، تهوي تخرج الهواء، ولا نسيت والله، نسيت هذه ايش تعمل بالضبط. كي يركبوه في هي هذه، والله عرفتها كي تركب فيه هذا، تو نسألوا عليها باباك ايش تعمل هذه بالضبط، على الأقل ناخذ فكرة. ايوه هذيك زي طماطم. طيب اديني بالي، اقعد على الكرسي، اقعد على الكرسي. طماطم. زي طماطم. أنا قاعد بالمعجون صاحبي. تحب المعجون؟ اقعد كل بالمعجون. اقعد كرسيك ماما، اقعد كرسيك. بسم الله. نحط قهوتي. اقعد منا ماما، اقعد منا. سيسرحكم سيسرح. تحب فرماج يبغى تاخذ المعجون. ناخذ المعجون أول المعجون في غادي. باهي نجيب لك لحظة. وما تعملش خبز. هات أعطيك خبز لحظة. نجيب فرماج يبغى. أعطيك عصير أيوب. إيه. عصير. ايش تحب ماما تو؟ تحب الخبز؟ ليش حطيت الفرماج؟ بسم الله. يبس الخبز. ها خبز التيشيرت. تاني فيك كعبورة. تحب الكعبورة؟ كعبورة. تشتكيني هات جيبها. كانت تحب نحط الفرماج، نحط الفرماج. يابس الخبز، يابس. قول بسم الله. اسمعي، قول بسم الله. قول بشوية ولدي، راه ندير لك السحب. ولا خل نلخلط بالفرماج، كنت تحب نحط لهم الفرماج. نعم. مقصوص هاي. هاي. كمل تنزيدك. نعم. هذا نادي عليك في نحس السخانة ذاك الجديد جيت راكب جديد نادي عليك. بسم الله. هذيك مقصوص. يا ربي. بابا قال لك نجي نركب السخان جديد، كان نادي عليك. افطر انت، هاي اشرب شوي. كم تفطر؟ بسم الله. شربت يسر. صح. شربت يسر ميك. ما سمعت. افطر. نقشر الماء. لا مشكورة لك. عندنا كيو. لا متفق الطحن. لا عندنا كيو بس الطحن اللي عندنا ما. هات افطر، لما افطر باش نعطيك تاكل على لك عمتي وبابا. هادي. هذاك تقدو بيبطل. ستة. والدجاجات. البطة والدجاجات. بطة والدجاجات. وقتاش تنعملو؟ والسردوك. وقتاش؟ اليوم. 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 تحب تعمل اليوم؟ انت العصير هذه العصير هذاك. واحد انت واحد وماما واحد. عاد بحليب تكون بحليب تام. ها؟ أنا عصيدي ذي شكون جاب؟ جاب لك بابا. بابا. أنا نشرب مانجا، أنا نشرب هذي. ما نسيتش. افطر، كل عظمتك وكمل افطر وبعد تشرب. دي باردة. شوية عسل. تحب عسل؟ تاكل معجون يسحك العسل. لأن ديما تكتم مع العسل. زي زي أي كنا تلفون. بابا تلفونك، بابا تلفونك. برا جيبه برا. زي صراحة. من جاي اليوم، من جاي مشي دارك من غاد. هكا هو بعد ما فطرنا تعديت، خلت لكم هيك على طبيعة الفيديو باش ما اول حاجة الحق ما نبقاش نمنتج فيه ساعات كما نلقاش ما نحكي، وثاني حاجة نحب هيك الفيديوهات كي يكون على طبيعته يكون خير. الحاصل ولا مونتاج لحد شيء، انا نعيش مع بعضنا كما نعيش معناتها في حياتي اليومية، نعيش هيك معاكم في الفيديو. حاصل واسهل، راهو والله اسهل لي خاصة في المونتاج، هيك حتى نمنتج لكم حاجات معناتها بساطة على الاخر. هكا هو باش نعمل الروتين العادي متاع الدار. الحق ما صورتلكمش ياسر حاجات، تعرفوا يعني الروتين متكرر متاع كل يوم، نعمل مسحه للدار، ننظف هيك تنظيفه للدار، عملت تبخيره زاده للدار. حصيلوا لهني مؤخر شوية، يعني كل مرة نعمل هيك حاجة، وساعات هيك نصور، ساعات الحق ما نصورش. هكا هو لا اله الا الله محمد رسول الله. هكا هو تعرفي يعني الروتين متاع كل يوم، ما لميتك الفراشات، ما مسحت هيك الغبرة وكل الحاجات هذيك الكل، لازم على خاطر الدار ديما، خاصة الصبح معناتها الصبحية كاملة حتى للظهر معناتها، والا نص النهار، حاجة كما الوقت هذاك نخلي الدنيا هيك متهوية، يدور فيها الهواء ويدخل هيك الشمس وكل شيء، ديما الدار محلولة. هذاك علاش ديما نلقى الغبرة، ديما نحسها الدنيا كلها مغبرة، خاصة ال meuble ما كم تعرفوا الأسود هذاك يظهر فيه كل شيء، حصيلو أقل trace تلقاها موجودة، كيما الأبيض كيما الأسود، هو ما يفرقش على بعضه ياسر. الحصيلو أما لازم المسحة بتاعت حتى مش كل يوم، على الأقل نهار بعد نهار. فهو لهنا خذينا فطورنا حاضر، الحق مانيش في جو متاع تطيب. عندي كسكسي طايب حاضر، كسكسي قالوا لي لا ما نحبوش كسكسي، ولات قلت لهم هيا ناخذ سندوتشات من برا على اساس باش اي ماما باش ناخذوا مقلوب وباش ناخذوا شطر نتاع دجاج. ما لقيناش مقلوب حاضر بر جبت مسلمين انت وانا بابا جبت، ولا خذينا هيك سندوتشات وكهو. حصير هكا جبت صحبت جبنا دجاج ما لقيتيش. سكر الحانوت. مسالش. جبنا السكينة وتقسموا الخبز. جبت القزوزه، جبت كيس راك ولدي. بسم الله. ذاك الكيس نتاع القزوز. اطلع فوق انت ولا اي اقعد تحت ماما، اقعد منا ولدي، اقعد منا. انا على الاقل مازال ساخن. خليكم حتى شيء. لحظة ولدي خليه يقسم لك بابا. خليكم حتى جاب كان هو كاس ايوب كان لا. في دجاج حتى هو كله سكالوب. تصب القزوز في المية. اقسم لنا هذه على الطريق على الشطار. بدي من تو قد على المنديل، حلو المنديل. بابا انا مطيح على الاقل مازال ساخن. حلو المنديل باش تقعدوا عليه، باش تطيح عليه يوب. ها؟ باش تطيح عليه كل بطاطا. حتى ماما راه، حتى ماما. حصير صورت لكم هكا الكسوة، صورت لكم شوي من القفة، صورت لكم شوي من السهرة، كل حاجة منها شوي شوي. وكنت باش نهبط لكم في فيديو واحدة، أما حسيتها بصراحة ماهيش فيديو كامل، معناتها باش يجيكم هكا دقائق، تقريبا 7 دقائق، حاجة كما هكا، معناتها شوي بالكل ماهوش فيديو. وليت ما هبطتهاش حتى زدت عليه حاجات، صورت عليه حاجات وهبطت لكم. الحصيل هذه نهار الكسوة، جابوا لها هيك الكسوة كما تعرفوا تقريبا في أغلب البلايص، معناتها موجودة الحاجة دي في أغلب الولايات. الحصيل هو ومن بعد عملوا القفة، يجيبوا لها زاد القفة، يجيبوا اللبسة، حاجات معناتها الكسوة كاملة. والأغلب زادت تاخذ هي كسوتها، معناتها يعطوها وتاخذ هي كسوتها على كيفها. فما اللي يجيب كسوة حاضرة، فما اللي يعطوه معناتها اللي يجيب كسوة هي اللي تاخذ كسوتها، فهمتوا، على ذوقها وعلى اختيارها. ما شاء الله، ان شاء الله ربي يبارك لها، وان شاء الله ربي يفرحها يا ربي، وان شاء الله ربي يسعدها، وان شاء الله ربي يهنيها. ذاك به الفايدة هيك في العشرة الطيبة، الفايدة في الواحد يتهنى على روحه. وكهو حصيله نهير بسم الله وما شاء الله. ان شاء الله ربي يديم علينا فرحنا يا ربي، وان شاء الله ديما فرحانين، وان شاء الله ديما ملمومين في الخير. وكهو لهنا القفة باش صورت لكم شوي حتى من القفة زاده، وصورت لكم شوي من الحنة، وكل حاجة منها شوي شوي، فهمتوا. الحصيل راني خذيت بخاطركم، انتم ديما تقولي صوري لنا هيك حاجات معناتها من عاداتكم ومن تقاليدكم. راني ساعات تواتي الفرصة، ساعات الحق ما راني ما كيما المناسبة هذه معناتها الفرح هذا، خذيت الاذن صحيح من العروس معناتها وكل، ما ديما نتجنب الحاجات هذيا، الخاطر نخاف كل حد ما يحبش ولا ما يحبش معناتها يظهر ولا ما يحبش يصور ولا حاجة. ديما حتى من اقرب الناس لي، فهمتوا، حتى من عائلتي، حتى من راجلي، كل شيء ديما ناخذ منهم الاذن معناتها، خاطر سبحان الله كما قلت لكم مش معناتها بارادتي يعني نحب نصور ولا مش ما نحبش نصور، ما نظهر وجه حتى حد، هذيك حاجة اكيدة معناتها ما نظهر حتى حد، اما ما نحبش زاده نحرج حتى حد، لا نحب حد يحرجني، فهمتوا. هذاك علاش اغلب الاوقات ما نصور لكم، باش نقول لكم راني مشيت لك البلاصة، مشيت للعرس، مشيت للحاجة، اما ما نصورش، فهمتوا. الحصيل صورت لكم هيك اليوم، واتت الفرصة وصورت لكم هيك حاجات بساط. ان شاء الله يكون يعجبكم الفيديو، ان شاء الله يكون خفيف ظريف عليكم، باش نخلي لكم هيك الاجواء على طبيعتها. كما تعرفوا يعني اغلبية الولايات. يزي ما مصدق. أغلبية الولايات نعملوا فيها الحاجة دي القفة، يعني تقريبا على ما أظن أغلبية الولايات يجيبوا القفة ويعملوا يخلطوا يعني البخور وكل شيء. حاصل أخليكم على جواء. لهنا قاعدة نصور لكم حاجات هيك، الحق مش كل شيء كما قلت لكم، هيك صورت لكم شوي في البداية وعلى أساس باش نصور لكم يعني كيفاش باش تكون النتيجة. نسيت والله. الحصيل حتى العروسة قاعدة نصور لها شوي بالتليفون متاعها، نصور لها كتوثق في القفة متاعها، فهمتوا؟ تبقى هيك حاجات هذوما تعرفوهم يبقى منهم كانت ذكريات. الحصيل لهنا هذه السهرة في الليل هيك عملت سهرة، تلبس الحولي، تعملك الحاجات معناتها العربي والكل. أنا صحيح ما صورتلكمش ياسر حاجات، صورتلكم هيك البداية معناتها كيش بدت، ومن بعد الحق ما صورتلكمش يعني ياسر حاجات وياسر تفاصيل. كما تعرفوا كما قلت لكم ناخذ هيك لقطات، وحاجة زادة تبدا ماهيش ظاهرة، معناتها الوجوه تبدا ماهيش ظاهرة. الحاصل إن شاء الله يكون عجبكم الفيديو، إن شاء الله يكون خفيف ظريف عليكم، وكيف العادة ما تنسوش اللايك، ونتقابلوا في نهار جديد وفي فيديو جديد، وبسلامة وتصبح على خير الناس الكل.